صباح الخير، صباح الورد، صباح النور. نهاركم مبارك، نهاركم زين. كي راكم دايرين؟ صبحتكم اليوم بالماشينه. عنديش كسوه بزاف، عندي غير فم ديرة يدور. استغفر الله يا رب الغفور الرحيم. وهي الكوزينة راهي نقية كيما خليتها البارح، شوية باينة باللي كاين الماء، راهي نقية راهي غاية. يعني اصلا ما عنديش الشقة بزاف، ما عندي حاشاكم نيت يعني، ولا لقيت les sanitaires صافي كملت مع جدهم. ست في هذا شوية تاع الماعن اللي غسلتها البارح معاكم. ايا عندي طبق شوية تاع كسوه. وضربك جا وقت chambre تي، والله ما سيقتها، غير صلحتها بالي خفيف اعزكم الله. نشفو فرشهم. الله الله، مرة كيما هكا. احنا الحقيقة نرقدو هكا بالعرض باش نقابلو التلفزيون. شوفوا شو راهي قارح فيها. شوفوا راني نحطهم هنايا فوق السرير ياك، باش obligé نطبقهم. شوفوا انا خيتك غبرة تحياتي معاها. مهم بغات تروح ما بغاتش، مهم نطبقهم معاكم ونحكوا شوية. انا كي نطبق ياك مانيش نزوخو اصلا ما عرفتش نطبق. هي نبغي ندير المخايط في رحبه تاع كل تبديله في رحبه. انا عندي مهم يتطبقوا، مهم يتلووا، مهم عندي هاد الطبق كاع ما نعطيكمش اسرار والو والو والو، ما تقولوليش. خيتكم شوفوا الطبق كي داير. انا خيتكم انا خيتكم انا خيتكم انا خيتكم. قولوا لي كي راكم دايرين، وليداتكم، عائلتكم، صحيحتكم هي الصح. ديك اللي قالت لي راكي تنهجي يا اختي مريضه بالقلب. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الابتلاء. الحمد لله يا ربي اللي راه بالينا وراه متفكرنا، نحمدوه ونشكروه. كاين شي ناس راه مخليهم دايرين بيهم الطاغي مع اللي يحكمهم. استغفر الله يا ربي. الشقا كاع ما يكملش، والله ما يكمل الشقا. اللي راهم يقاعوا الشقا يكمل، والله يكون تغسلي غير طبسي كيما راني انا نفطر وحدي في خاطري المقارون. عندي شحال ما درتهاش المقارون، حاشاكم ما عندي لا تسياق لا هم يحزن. ما راني في الشباب نشر غير قشتي صح، حاسبيني نضرب انا صح عمري صح بنتي. استغفر الله يا ربي. هذيك اللي قالت لي تعالاتي دوك نوريلك، انا نشريتهم من المغنية، والله ما على بالي تقول التشحيره، والله ما على بالي كيسموها باش ما نكونش كذابه. دوك نروح للكوزينه شوفوا لي التطباق، شوفوا قولوا لي بلي شطوره، قولوا قولوا. البارح وصيتها على صبروا نوريكم، وصيتها على تصبروا الكرافس وقالت خايفين الكرافس. انا كي نشوفها يجي في قلبي لوبيا وهاد السليكو ولا مقارون مرقه كاع ما تقولوليش ديك الريحة. اصبروا معدنوس هي وفات بالحانوت. شوفي كيفاش جاب لي زعف، يقول لك الراجل الجزائري ماشي رومانسي، رومانسي. تمام كيما قالت لي جارتنا تاع الزواتن، صحاب التعليقات السلبية، وعلى بالي عندهم مده من اللي خرجوا، انا ما شريتهمش عادي. هي هو مين يبغي الزيتون، انا نبغي غير الزيتون هذاك ال violet، انا بغيت الزيتون تاع نديرو طريق منها. جيب لي زوج يا درا يا شفتوا النعناع كيف بغي نعنعني. انا نبغي الراجل، نبغي الراجل اللي يكون قلبه في داره، قلبه حار على داره. بصح هذا من المرأة كاينه ماشي نساء كيفاش جات حلقومات. انا عشقي وادماني حلقومات. مازال عندي ذيك الطفلة، مشروع تاع طفله صغيرة في قلبي. شوف ليك حلوة كيفكم هما كيف كيف ياك، تاع الطابله ياك، كنت نقول طواسيري تاع الطابله. بصح شباب، قال لي خلاص تاع 45 اللي يتباع هكا شغل كيما الناط. هي جاب لي زوج، قال لي واحد ديريه دروك وواحد في رمضان ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان. يا هضره اش رايكم في النعنوع؟ يا هضره يا هضره كل الشابة، والله لا عجبتني. وين قال عسى واللي قالت لي تاع يقبروني، اللي قالت لي تاع لاتاي. صبروا تشوف دقيقة برك. voilà، انا شريتهم المغنيه. روحي عند اللي يبيعوا التوابل، قولي لها عطيني تاع التشحيره تاع لاتاي. شوفي فرغتها هذه من وين راهي عندي. شوفي هذا يقولوا له خلجان ياك، حنا نقولوا له العرق الاحمر في غليزان، وكركم هكا الاخر، زنجبيل. ماما مو كان فيه الهيل، انا وحدي اليوم قلعته. الورد les roses والقرنفل. هذه والله ماني عارفه شي. المهم انا شريتو من بقرفه. شوفوا واش كاين تاني. كاين فيه حبات هيل وانا قلعتهم هاد الخطرة، ما كانش عندي الهيل، هي خدمتها. بصح قعدت نجيب مغرف مين نتوما كحلوا علي بلا ما جبت مغرف. مش عارفه هاد الحية هكا تبري. انا كنت كي نغلي لاتاي ندير في البراد غير هكا شوية، يجي واحد لاتاي ولا اروع. ها هي المزية، ها راني لقيت حبه مزية، مانيش كذابه كيتيني. ها في واحد الصوالح مش عارفه هذه دوتا النهارده، الله اعلم. انا نشريه كيما هكا قلت لك من المغنية. روحي عند اللي يبيع les épices، قول له يعطيك التشحيره ولا ما بالي كيسموهم، ما عرفتش كيسموهم. انا من قلت عطيني تاع لاتاي عطاني هكا. شفت كانت عندي بزاف هاد الريحة، بقينا نطيب لاتاي نشرب زعما انا غير على سبه. المهم نتمنى نكون جاوبتك. بصح شوفي كاع ما عندكش هادو، ديري قرنفل، ديري قرفه، ديري الهيل في لاتاي يجيك شباب. ديري يا ربي شنو ديري، واه نجمة الارض كانت هنا ثاني، كانت حبات انا وقلعتو انا واه. استغفر الله يا ربي غفور رحيم. ديري صاي شوية زنجبيل، ديري عفسه. انا نحي في هذوك اللي زعما تسقسيهم على حاجة وما يجاوبوش. الحاجة هذيك الشابة، شوف انا راهي غريبة. ندير مقاله، غادي نديرها عندي هادي انا نبغيها مرقه، شنو غنديرها مرقه معاكم. المقاله راهي قريب طيب، روحوا تشوفوا راسو الصراحة يقول قويتي زيت هكا. روحوا صح غريبة انا. غادي نديرها غير بالثوم والطماطم تاع ال boîte. هذا ما غادي ندير، غادي ندير ni thon ni fromage ni مليح صاي. عييت والله راني عيانه. زوج فصوص تاع الثوم. هذه شاركت الوصفة، هذه شاركت الوصفة في تيك توك ياك. وحده مسكينه ربي يشفيها وليدها، قالت لي متوحد، قالت لي زعما صعيب في الماكلة، قالت لي نهار جربت المقارون ساعة قالت لي كلاها وفرح. الله يشافيه صحته. هادو شفتو ما يحرق، انا نبغي محروق. شوية تاع ملح خاطر غادي ندير الماء تاع غسل المقادير. كي ندير كيما كتفكر هذيك الطيابه نسيت هذه ندير normalement تاع فتافيت، الجيل تاعي اللي عقل على فتافيت حسرة، هي كتجي كيما هكا، هي ايطاليا normalement انا مانيش فاقده بزاف فيها. والله هذا الريحة شابه وجهي. غادي تقولوا لي القزبر في la sauce تاع المقارون، نقول لكم واه انا نبغي القزبر، يعطي واحد البنه شابه. هذا المقارون طابت، انا ما نبغيهاش طايبه مهريه، تعجبنيش، نبغيها تقرش هذيك القرشه تاعها، يعني طايبه بصح ماشي ذايبه، ماشي نقولوا عجدها. هكا خليها تطبخ شوية في لاصوص باش تدي البنه تاع الثوم كاع. شهيتكم تجينا ريحه شابه لذيذة. فوالا وجدت المقارون اللي حندير دريتي الطون من الفوق، fromage râpé من الفوق، كيما تبغي دير معاها الفرماج تاع البيدون تاع القطع كيما تبغي. انا مانيش من عشاق الفرامج. المهم شهيتكم في الجنة. فطور متواضع، انا ما عنديش الخبز وما قلت العشية بالك نعجن ياك صافي باش نلبس ونخرج نشري، لا والله مابكش منها. ايا كي نكون وحدي نبغي ن profiter ندير هادو les pâtes كاع. المهم نهاري فوتو معاكم على بساطته بطبيعته بلا زوخ بلا فوخ. نتمنى تقبلوني كيما راني انا هكا، اعوذ بالله من كلمة انا على طبيعتي. وشكرا اللي راهم يجمجمولي ولا راهم يكومونتولي ولا راهم داعميني فيه كافي. جيش النعنوعي تاعي ربي يخليك ليا. تهلاو لي في رواحكم، نتلاقاو في ساعة خير ان شاء الله.